السلام عليكم. اليوم غنشوفو ديستريبيتور غنهضرو عليه شويه، غنحاول نبسطو ان شاء الله تعالى. دونك الفونكسيون ديالو دونك ils sont utilisés pour commuter et contrôler le débit de fluide sous pression اللي هو l'air comprimé comme des stores d'alliage à la réception d'un signal de commande qui peut être mécanique, électrique ou pneumatique. donc distributeur هو واحد بحال من distributeur هو موزع، يعني كيوزع لينا l'air comprimé، يعني كيقطعو بحال الانتربتور كيقطع او كيطلق، بحال كيقطع لنا الضو هذاك البريز ديال الضو. دونك في بنوماتيك عندنا الديستريبيتور تقريبا بحالو كيطلق لينا البرد في هاد الجهه وكيحبسو في هاد الجهه، عاوتاني كيبدل كيطلق هوك فهمتي كيوزع لينا البرد، وكنكومونديو سوا بكوموند ميكانيك الكتريك ولا بنوماتيك. دونك سامبوليزاسيون الديستريبيتور كاركتيريزي باغ شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو. دونك كيكون لومبر ديال لوريفيس 2 3 4 5 عدد ديال التقابل اللي فيه. هاد لوريفيس هما اللي كنلصقو فيهم بحال دابا دوك التيوات اللي غيدوز معاهم البرد، والاكسيونور اللي غيقوم لنا بالحركه، وكاين حتى الكوموند. دونك الكوموند ما كنحسبوش لا لوريفيس ديالها. دونك باغ لو نومبر دو مود دو ديستريبيسيون او بوزيسيون 2 اولا 3، يعني شحال ديال البوزيسيون اللي كاينه في هاد الديستريبيتور. par le type de commande de pilotage assurant le chargement de piston. simple pilotage avec rappel par ressort، يعني كيكون simple pilotage rappel par ressort، يعني كتورك كاين غير كوموند وحده كتورك عليها بحال دابا بوطون بوسوان كتورك عليها بيديك وكيرجع هو بالرسول. دوبل بيلوتاج يعني كتكوموندي من جوج ديال الجوايع، خاصك تعطي لا كوموند من الجنب والكوموند من الجهه الاخرى. دونك avec éventuellement rappel au centre par ressort dans le cas de distribution à 3 positions. دونك هادشي كامل غادي نشرحو ان شاء الله. دونك واحد الغوماك كنبغيو نوطيو ديستريبيتور بحال دابا كتسمع ديستريبيتور 3 2 ديستريبيتور 5 2 ديستريبيتور 4 2. دونك هاديك 4 2 اش كتعني؟ الاولى كتعني اللوغيفيس، يعني هذا ديال اللوغيفيس اللي فيه، وهاد اللي كتكون سلاش ولو نومبر دو بوزيسيون، يعني بشحال ديال بوزيسيون كاينه. باغ اكزومبل ديستريبيتور 3 2 عندك 3 ديال لوغيفيس و2 ديال بوزيسيون. دوزو دابا الشيماتيزاسيون او كيفاش كنمثلوه في الوراق. اول حاجه النومبر دو كاس، يعني عدد ديال المربعات. كما قلنا كل مربع اش كيعني لنا؟ كيعني لنا انه كاينه بوزيسيون. هذا بحال دابا هذا 3 ديال لي بوزيسيون، هذا كاينين 2 ديال لي بوزيسيون. مزيان. كاينه الثانيه هي لي فلاش. اش كيعني لنا لي فلاش؟ دونك لي فلاش كيعنيو ان فوا دو سيركولاسيون، يعني الطريق اللي كاينه ديال لير. هادو اللي هنايا راهم اوريفيس. دونك فلاش dans chaque case ou position les voies sont figurées par des flèches indiquant le sens de circulation des fluides entre les orifices. مزيان. دونك هادو اللي هنا راهم اوريفيس، هذا يعني تقابي، هادو هنا تقابي، يعني البرد كيدخل من هنا كيخرج من هنا، البرد عاوتاني كيدخل من هنا وكيخرج من هنا. مزيان. دونك هاداك التي les orifices non utilisés dans une position sont symboliques obturés par un T droit ou inversé. Le nombre des orifices est déterminé pour une position et est égal pour toutes les positions. donc les orifices اللي ما خدامينش بهم كنرمزو لهم بواحد تي. هي كتقول بان البرد كيدخل من هنا وكيتسد، هاهو كاين محبوس كيتسمى التي. ندوز دابا السورج ديال البريسيون. حنا عندنا ليغ كومبريمي، دونك كيفاش غنمثلوها بان عندنا ايغ كومبريم؟ كندير دواره بوين، هاو يعني هادي راها سيركل اللي انديكي باغ ان سيركل كلير اون بنوماتيك، وفي هاد الوريك راه تكون حاجه اخرى. دونك راه هادي اوريفيس يعني راه داخل لها الورد. كاين عاوتاني سميتو ليشابمون اللي سامبلي باغ ان تريونغل كلير اون بنوماتيك. دونك échappement كونيكتابل échappement نون كونيكتابل كتقول بان البرد اللي خارج من هاد لوغيفيس راه غادي ليشابمون، يعني غير داير كيتنفس منه. دوز دابا ديال الكوموند. دونك الكوموند كيفاش كنكومونديو هاد ديستريبيتور؟ كاينين بزاف ديال لي كوموند. دونك بيلوتاج مانيويل، عندك جينيرال،
بوطون بوسوان هادو كيكونو في الجناب ديال الديستريبيتور. ليفي، هادو بيلوطاج ميكانيك، عندك بوسوا، غوسور، غاليت، الكترو ايمون هادي الكتريك، هادي هيدروليك وهادي بنوماتيك. كتكون موديلات بحال هكا خاوي بنوماتيك. مثلا عندك بحال دابا هذا ديستريبيتور، ها هو ديستريبيتور. عندك قلنا هادو ليسونس ديال لي فليش، هاد لي فليش هادو هما ليسونس ديال ليغ. هادو اللي هنا في الراس اوريفيس، اوريفيس. هادو اللي هنايا اوريفيس، هادي دي عاوتاني كاين هنا اوريفيس. دونك هاد شحال عندنا من الكاز؟ عندنا من مربع، عندنا جوج مربعات، ها وحده ها وحده ها جوج، دونك جوج ديال لي بوزيسيون. هادو اللي كنا في الجناب هما لي كوموند. هذا عندك كوموند روسول، هنا عندك كوموند الكتريك. دونك كتكوموندي هنا بالالكتريك والرابيل كيرجع بوحدو لهاد البوزيسيون بالروسول. هنا عندك جوج ديال لي كوموند بجوجهم الكتريك، هنا كوموند الكتريك وهنا كوموند الكتريك. هذاك الديستريبيتور دونك هذا كامل كيكون مجموع في واحد ديستريبيتور. حنا في الشيماتيزاسيون كنفرقو كنقول بلي راه كاين روسول الكتريك، هادي الكوموند روسول باغ الكتريك. دونك نشوفو هاد الواحد، نشوفو هاد لي تيب، نشوفو واحد ليكزومبل. ديستريبيتور مونوستابل. اش كيعني بانه مونوستابل؟ مونوستابل كيعني بانه عنده اون سول بوزيسيون ستابل. دون سو تيب construction un ressort de rappel ramenant systématiquement le dispositif dans sa position initiale. مونوستابل يعني كيكون فيه روسول، كيكون فيه روسول يعني نتا كتورك عليه المره الاولى واحد البوزيسيون، الروسول كيردو البوزيسيون بوحدو اوتوماتيكمون. بالنسبه للبيستابل لا، خاصك تورك عليه البوزيسيون وفوق عاوتاني تصيفط ليه الكوموند من الجهه الاخرى باش تردو البلاصه اخرى. يعني خاصك تلدو لا كوموند من جوج ديال الجواي. مثلا هذا عندك بيستابل، عندك كوموند من هنا وكوموند من هنا. وهذا ديستريبيتور مونوستابل. علاش؟ حيت عندك الروسول يعني كتكوموندا من جهه وحده، كتورك عليه من هنا كيجي لهاد البوزيسيون، كتحيد ليه السينال الكتريك، الروسول كيردو البلاصه، كيردو لهاد لا بوزيسيون. مزيان. شوفوا هاد ليكزومبل دابا ديال ديستريبيتور 3 دو. دونك شيماتيزاسيون هي هادي. دونك السورس ديال البريسيون كما قلنا ها هي داخله في التي، دونك ما كاين محبوسه. عندك كوموند بوطون بوسوان والرابيل كاين روسول. دونك هاد الديستريبيتور كيستنى مونوستابل. دونك هذا الفيران اللي سبق هدرت عليه. دونك ها البرد داخل من هنا خارج، غادي اللي شابمون يعني الفيران كيهبط. مزيان. دونك اون رياليتي لا شارج كتورك عليه كيخرج. فهمتي؟ هادي كلابي، هادي اون رياليتي تقريبا كيكون بحال هكا. الديستريبيتور هو هذا اللي بالليموني، هادي كتورك على الكلاب. دونك بغيتو الفيران يخرج، بغيت نطلق البرد يدخل منه، دونك كنورك على هنايا، غادي تمشي هادي غادي تسد ليا هنا. انت كنورك عليها من هنا كتدخل هادي كيطلق ليا هاد الفوا هذا هنا لي بي كيولي فيغ دو. دونك البرد غادي الفيران غادي يطلع. في الشيماتيزاسيون كتولي فاش كتوركنا ببوطون كتجي لهاد لا بوزيسيون هادي ها هي. دونك السورس ديال البريسيون كتولي ها هي غادي، يعني البرد ها هو لي شابمون راه دي. دونك هذا تقريبا هو الغول ديال الديستريبيتور. وغادي نشرح ان شاء الله الديستريبيتور، كل ديستريبيتور بوحدو، ديستريبيتور 3 2، ديستريبيتور 4 2، ديستريبيتور 5 2، كل واحد بوحدو البرانسيپ كيفاش كيتفونكسيونو، كيفاش كنشيمو نديرو شيماتيزاسيون. كون عاونتكم واخا غير بشي حاجه قليله، ما تنساوش لايك فقط كتشجيع، وتهلاو في روسكم.